وبيبدأ فيلمنا مع بعض التجارب والاختبارات اللي بتتعمل على البشر، وبنكون مش عارفين مين اللي بيعمل الاختبارات دي وليه، لكن الواضح ان التجارب دي بتحول اللي بتتعمل عليهم لأشخاص عندهم قدرات خارقة مش عند البشر العاديين. وبعدها بننتقل لموقع سري للتجارب العسكرية الروسية، وبنشوف بعض العلماء وهم بيشرحوا كيفية عمل الآلات الحربية اللي عملوها علشان تكون بديلة للإنسان في الحروب والصراعات. ولما بيبتدوا تجربتهم بنلاحظ ان الآلات دي قوية فعلا، وردة فعلها بتكون أسرع من أي بشري. بس الوضع ده بيتغير لما بتدخل الدبابات، لأن الآلات بتاخد وضع الهجوم من غير ما تاخد أوامر من حد، وبتخرج عن السيطرة تماما، وبتدمر الدبابات والطيارات اللي بتيجي علشان توقفها. وبعدها بتفجر البرج اللي موجود فيه المخترعين والجيش، وبتكون قضت على كل الموجودين. وساعتها بيظهر شخص غريب جدا بياخد الآلات دي وبيمشي. وبعدها بننتقل لوزارة الدفاع الروسية، والجنرال دولجوف بيكلف إلينا بمهمة التخلص من الشخص الغريب اللي ظهر مع الآلات. وبيتكلم دولجوف عن الشخص ده، وبيقول إن يبقى الدكتور كورت العالم اللي كان مسؤول عن القسم التكنولوجي في برنامج عسكري سري اسمه الوطنيين. لكن كورت ما كانش ليه غير عدو واحد، وهو الدكتور فيكتور، واللي كان مسؤول عن قسم الجينات في نفس البرنامج. وده لأن نتائج فيكتور كانت دايما ناجحة، وده حسس كورت بالغيرة، وعلشان كده سرق واحد من أبحاثه وخده مكان سري وبدأ إنه يطبقه. لكن بعد فترة بسيطة سره اتكشف، وراحت الشرطة علشان تقبض عليه. بس كورت كان عامل حسابه وحاطط قنبلة في المعمل، وأول ما الشرطة اقتحمت القنبلة انفجرت. بس المفاجأة إنه ما ماتش، وإن المواد الكيميائية امتزجت بجيناته وحولته لوحش لا يقهر، وقدر إن يخلص على كل القوات اللي جت علشان تقبض عليه. وبعدها بننتقل لقاعدة عسكرية، وبنشوف كورت بيدخل بمنتهى السهولة، وبيبدأ ياخد بعض المعدات، والواضح إن بيحضر لكارثة كبيرة. وبعدها بنروح لدولجوف وإلينا في المقر العسكري اللي هيتابعوا منه العملية. وبتكون مهمة إلينا هي جمع مجموعة من البشر اللي كورت عمل عليهم التجارب، وحولهم لخارقين علشان يتصدوا ليه والمخططه. وفعلا بتبدأ إلينا تكلف اللي شغالين معاها بالبحث عن أقرب الأشخاص الخارقين اللي حواليها. وبيقدر واحد إن يلاقي شخص بيتحكم في الصخور، وعلى طول بتتحرك إلينا علشان تروح له. وساعتها بنروح للكنيسة مع لاير اللي كان بيصلي، وأول ما بيخرج بتكون إلينا واقفة مستنياه، وبتقوله إنها محتاجاه معاها. فبيحرك لاير كل الصخور اللي حواليهم، وواضح إنه بيتضايق، وبيقولها إنه بقى مجرد راعي أغنام، وإنه نسي أي حاجة حصلت له في الماضي. لكنها أول ما بتعرفه إن المهمة هي إنه يتخلص من كورت بيغير رأيه. وبعدها بنروح لخان الشخص المقنع اللي بيكون شايف عربيات عصابة بتقرب منه، وساعتها بنتفاجئ بسرعته الرهيبة في الحركة، وبيقدر انه يتخلص عليهم كلهم في لمح البصر باستخدام سيوفه. وبعدها بيظهر له لاير وبيقول له ان كورت ظهر وعايزين ينتقموا منه. وبننتقل بعد كده لهضبة سربريا، وبيكون في بعض الجنود اللي ماشيين في الغابات هناك، وبيشوفوا بيت واضح انهم كانوا بيدوروا عليه. لكن اول ما واحد فيهم بيدخلوا بنتصدم ان بيتحدف بره بقوة كبيرة، وساعتها بيخرج ارسوس اللي بيتحول لدب مفترس قوي جدا. وبعد ما بيخلص على الجنود بيلاقي قدامه اصدقائه القدام لاير وخان، وبيكون معاهم لينا اللي بتقول ان كده مش فاضل غير واحد بس. وساعتها بننتقل للسيرك القومي مع العضو الاخير في مجموعة الحراس، واللي بتكون كاسينا اللي بتكون بتأدي عرض قدام الجمهور، وبتنط بطريقة مميزة جدا في المية. لكن طبعا دي مش بتكون هي دي قدرتها، لاننا بنشوفها وهي خارجة من المية وجسمها بيكون شفاف تماما، وبنعرف انها بتختفي بمجرد ما بتلمس المية. ولما بتروح اوضتها بنتفاجئ بوجود خان، لكنها مش بتكون فاكراه وبتهاجمه بقوة، وهو مش بيكون عايز يأذيها وبيحاول يفكرها بنفسه. وبعدها بيظهر لاير وبتهاجمه هو كمان، واضح ان بيكون عندها مشاكل في الذاكرة، لحد ما بيظهر ارسوس وبيحاول يهديها، وبيقول لها انه عارف مشكلة ذاكرتها وعارف كمان مين السبب فيها، وبيطلب منها تنضم ليهم علشان يتخلصوا منه. وبيروحوا بيها للمقر العسكري، وبتعرفهم انها مش بتكبر في السن، وعلشان كده كانت بتنتقل من مكان للتاني لما الناس كانت بتلاحظ عدم ظهور علامات الكبر عليها. واثناء ما هم بيتكلموا بيدخل الجنرال دولجوف، وبيقول لهم انهم حددوا المكان اللي كورت موجود فيه. وهنا الاربعه بيتحركوا على المكان اللي بيكون فيه قوات كورت في كل حته. وبتتحرك كاسينا وبتستغل ان الدنيا بتمطر، وبتقدر انها تختفي. وارسوس هو كمان بيتحول، وبيبداوا كلهم يهاجموا القوات، وبيحصل بينهم قتال شرس، وبيكون الحراس مسيطرين على الوضع تماما. وفي الوقت ده بيكون كورت وصل لفيكتور اللي بيقول له ان عدى وقت طويل من ساعه لما شافوا بعض. لكن بيكون واضح ان كورت لسه محتفظ بكرهه ليه، وبيقول له ان زمان احرجه كتير وما اكتفاش بكده، لا كمان خانه وبلغ عنه.
بس بيعرفوا ان ده ما بقاش ليه لازمة لانه قريب جدا العالم هيعرف مين هو العبقري كورت. وقبل ما يمشي بيعمل كورت تسريب في الغاز علشان فيكتور يتخنق. وفي المقر بيحصل اجتماع وبتتواصل إلينا مع وزير الدفاع بشكل مباشر اللي بيفاجئها ان في اشارات وصلت في محطة فضائية مسلحة وقعت تحت سيطرة كورت. وبتكون المحطة دي قوية لدرجة انها ممكن تدمر قارة بالكامل. بس الموضوع بيزداد سوء لما ضابط تاني بيدخل عليهم وبيعرفهم ان هدف كورت الرئيسي انه يسيطر على كل الاقمار الصناعية علشان يكون متحكم في كل الاجهزة اللي في العالم. وهنا بنعرف انه بيحرك البرج ده مكانه علشان يبث منه الاشارة اللي هيحتاجها للتحكم في الاقمار. فهنا مش بيكون قدام الحراس غير انهم يوقفوه قبل ما ينفذ خطته. وبتروح إلينا الخان اللي كان متضايق جدا لما افتكر اللي عمله زمان وانه قتل اخوه لما حس بغرور شديد بسبب قوته اللي اداها له كورت. وعلشان كده بيرجع مع إلينا مرة تانية وبتفاجئهم إلينا بالبدل والأسلحة الجديدة اللي وزارة الدفاع جابتها ليهم واللي كل بدلة فيهم بتعزز قوة صاحبها وبتخليه أقوى بكتير. وفعلا هما الأربعة بيجربوا معداتهم الجديدة ومنهم اللي بيواجه صعوبة زي لاير، لكن مع التدريب بيقدروا هما الأربعة يكونوا مستعدين لمواجهة كورت. وبينزلوا الحراس الشارع علشان يروحوا المكان اللي موجود فيه كورت، لكنهم بيقابلوا قواته الأول واللي المرة دي مش بيكونوا ند للحراس. وبعد ما بيقدروا يخلصوا على الموجودين في الشارع بيطلعوا السطح علشان يوصلوا لكورت، لكن قواته كان على وشك انهم يقبضوا عليهم لحد ما بيتدخل خان اللي بينط من فوق طيارة وبينقذ أصحابه. وبيمشوا هما الأربعة لحد ما بيوصلوا لجهاز التحكم العازل اللي عامله كورت. وساعتها بتخاطر كاسينا وبتقرر ان هي اللي تدمره وبتنجح فعلا. وكده بيكون كورت سلاح سهل للقوات. لكن لما بيطلب الوزير من إلينا انها تطلق الصواريخ عليه بتطلب منه بعض الوقت لحد ما الحراس يخلصوا مهمتهم ويهربوا. وبعدها بيروحوا علشان يواجهوا كورت وبيكون واضح ان قوتهم اختلفت جدا المرة دي وكانوا على وشك انهم يخلصوا عليه، لكن للاسف مش بينجحوا لان كورت بيكون اقوى منهم. ولما بيحس خان انهم هيخسروا بيتعلق هو واصحابه في طيارة بتقع وبيهربوا. وهنا بيأمر الوزير بإطلاق الصواريخ فورا وفعلا بتنطلق الصواريخ ناحية كورت، لكنه بيقدر يتحكم في تحركهم وبيبعدهم عنه وبينفجروا في السماء. وبيكمل كورت مخططه علشان يسيطر على كل الأقمار الصناعية الموجودة في العالم. لكن بتقرر الحراس يرجعوا لهناك مرة تانية. بتقول لهم إلينا إن حقل الطاقة في المكان مش مستقر ولو راحوا في احتمال ما يرجعوش. وساعتها بيقرروا هما الأربعة إنهم يوحدوا قوتهم مع لاير وبتبدأ الطاقة تتجمع منهم هما الأربعة وبيوجهوها ناحية البرج اللي واقف كورت. وبتكون الطاقة كبيرة لدرجة انها بتدمره هو وباقي الابراج اللي حواليه. وبيقع كورت من عليه وهو بيصرخ وبيقول ان خطته كانت مثالية لكنهم قدروا يدمروها. وبنشوف الحراس وهم واقفين مع إلينا اللي بتقول لهم انهم فعلا افضل اشخاص عرفتهم في حياتها، وده مش لانهم خارقين لكن علشان هم كانوا اوفى اصدقاء قابلتهم. وبيتفاجئ كاسينا ارسوس انها افتكرت اللي كانت بينهم. وبعدها بيقرروا هما الأربعة يكملوا مع بعض ضد أي شرير ممكن يظهر. وبيخلص فيلمنا لحد هنا.